اللهم لك الحمد والشكر، هذا من فضل ربي، ان يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتيكم خيرا. والتواضع جميل، من تواضع حقيقة، من تواضع لله رفعه. ولكن عندما يكون المدرب مثال يحتذى به للاعبيه وللعرب ولكرة القدم العربية، فيكون هو طارق السكتيوي في هذه النسخة. للجيل اللي جاي ورسائل اللي كتخص الجانب الديني والاسلامي والجانب المعاملاتي والاجتماعي، على انها ما كاين شي حاجة من غير رضا الوالدين. اللي بغى ينجح في شي مجال، اللي بغى ينجح في الحياة ديالو، كيخصو يكون مرضي الله ومرضي الوالدين. ثالث نقطه، اللي بغى ينجح في الحياة ديالو تيخصو يكون متواضع. كل ما زاد وصل لشي حاجه، كل ما التواضع ديالو كيخصو يكثر، باش كتكون محبوب عند الناس، لان التواضع كيجعلك الناس يحبوك، وكذلك باش كتكون ربي كيبغيك وكيزيد. من تواضع لله رفع. وكيف ما تنقول دائما، ان يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتيكم خيرا، والتواضع.